كيما راكم تشوفوني نحل في ديول دوكا باسكو كنت وجدت مقبل اون فارس تاعهم تاع لي بريك، كنت قسمت يا اخي ستاكاشي درت بها نص سباغيتي بصوص طوماط افيك دي بولات، ومدا كانت عندي شويه زياده فيوند هاشي دونك جي بريفيري لا لوتر مواتي ندير بها لي بريك. هاني نحل في الورق كيما انا دوك دخلت من الخدمه دونك لاصوص كانت واجده وجدتها صباح ربي مع لاصوص طوماط فيوند هاشي اللي درت بها مقارون سباغيتي هكا نسيبها واجده. وشنو نغلي زوج حبات بطاطا حبيت نزيدهم معاها مع لو فروماج، دونك اون بريك ديجا راهي تعوض عشاء بوغ ان اونفون. ولكن انا بيرسونيلمون ولادي يحبوا بزاف لي بريك دونك نديره لهم طول طون. هادو سي دي استوس نقولهم لكم كيما كيكون عندك زعما ستيكاشي بزياده دونك تقسمي تقدري ديري بها دو تروك، وحده باغ اكزومبل ديري بها بوراك والنص الاخر ديري به صوص طوماط ولا دولما ولا كل واحد واش يحب يدير هكذا تكوني درتي دو زون ويكون عندك لو بلا واجد. وكيما دوكا شغل مونتاج برك راح نوجد لي بريك هذا مكان. هذه كيما كنتو تشوفوا لا فارس تاع لي بريك فيها حبه بصل ان اونيون اشيتو. وشنو ما اشيتوش رقيق كيما هو الفلفل اشوار، درت له دو تور برك وحبست باش يكون شويه خشين باسكو لي بريك ولا البوراك يحبوا البصل توجور مقطع بالموس ولا غابي وفي الخشين. دونك درت ان بو دو بيرسيل معدنوس شويه قرفه شويه فلفل كحل وشويه ملح خليتهم طابو ولو طون يطيبوا طيب لي لا بوم دو تير نزيد نعبزها جو ليكرازي معاهم كاريمون افيك دو فروماج يا نوف او ميليو حبه بيض في الوسط ونقليهم. وشنو ديول لازم توجور ندير حبه ونص دونك ورقه ونص في كل بريك، شاك بريك نقسم لا مواتيي نحطها في الوسط باش لو فون تاع الديور ما يتقطعليش. فوالا جبنا فروماج لي زوليف دي نوايوتي نسيت بلي لازم نديرها اونفا سي فاكولتاتيف اللي يحب يديرهم واللي ما حبش الله غالب ما عندوش ولا. دونك هما تاني كانوا في الماء والقارص تشمخوا بيان. نديرو شويه زيت نحطوها تسخن فوالا باش نقلو لي بريك تاعنا. فوالا انا نستعمل هاد الزيت جو بريفير باسكو ما تريحش، هي كل واحد واش يستعمل زيت. انا نستعمل هاد الزيت باسكو جو لا بريفير على زيت واحد اخرى ما فيهاش لودور الريحه و ان ميم طون زيت خفيفه فيجيتال بيان سور سي اون فيجيتال. فوالا هنا اون ميلونج لا فيوند هاشي ديالنا مع لا بوم دو تير كون اكرازي جو فيان دو ليكرازي دونك نخلطها معاها. كيما انا بالكم هاد البطاطا غليتها قشرتها درت لها شويه ملح في الاول اون بليس مع الفرomage مع الزيتون وكذا دونك ما درتلهاش بزاف الملح باش ما تجينيش بزاف مالحه. اون بليس جو في سالي تو تالور كندير لي زو دونك شاك اف نحط فوقو شويه ملح. فوالا الاوليف تاعنا تاني انا كيما قلت لك تشمختهم شحال هما في البلاره بالخل ولا شويه قارص كل واحد باش يحبهم. دونك elles sont bien acides هاد لي زوليف. فوالا ديجا لي بريك يحبوا القروصيه يحبوا القارص. فوالا هكذا لا فارس تاعنا راهي واجده كيما قلت لكم. كل بريك نحط فيها حبه ديور ونص باش لو فون يتقطعليش بزاف بالبيض. كيما راكم تشوفوا راح نبدا لا بروميير بريك. دونك جو برون اون كويير نحط فيها لا فارس. فوالا بسم الله نديرها في لو تور هكذا. فوالا وراني دايره ورقه ونص باش ما تنساوش هاي الورقه التحتانيه وهذه راهي فوقها دونك لا مواتي راني حاطتها باش لو فون ديال الديول ما يتقطعليش. انا درنا لا فارس نزيدو شويه فروماج. Voilà, je coupe un morceau de fromage. Je prends un morceau de fromage, je le coupe. Voilà. ندير فوق la viande hachée تاعي فوق la farce. البطاطا ما بانتش بزاف باسكو جي با مي بوكو دو بوم دو تير. جو ما نحيش الكوت تاع viande hachée tous les sympas. Donc voilà. جو كومونس بار الاولى بريكه الاولى نكسر لوف ديالي نقص شويه منو البلون نحط توجور ان بتي رامكان قدامي. فوالا نقص فيه فوالا ونحط لوف تاعي او ميليو. فوالا نديرو شويه ملح من الفوق.
فوالا. ولما حطينا لوف نبداو نغلقوا لابريك ديالنا. فوالا بسم الله. Non, il faut que ça tienne les deux côtés. Voilà, on l'applique. Voilà. نقلبوا معها l'assiette comme ça. Voilà. ونحطوها تستقلا. Chose pour la deuxième brique. Pour la deuxième brique, c'est la même chose. نديرو le fond, la farce ديالنا. Voilà. Voilà. On coupe le fromage en petits morceaux. On le rajoute sur la farce. نزيدو شويه بطرف. Le tour, voilà. Voilà. Avant de rajouter l'œuf, نروح نقلب la brique ديالي باش ما تحرقليش. Et pour l'œuf نقصوا شويه من البلون هذاك، ما نحبوش بزاف يكون. فوالا. ومن بعد نرمو l'œuf ديالنا في الوسط ونملحوه بشويه ملح في الوسط. فوالا. On refait la même chose. On plie la brique تاعنا en 4 parties. Voilà. Voilà. نقلبوها بها بلاصيت. فوالا. باش تجينا براتيك ونقدروا نحطوها فاسيلمون. فوالا. الاولى نحيناها من الزيت تقطر. انا بيرسونيلمون نحب نفرش لي سيرفييت اون بابي نحطهم دون اون كاسرول ونوقفهم فيهم. ما نستعملش الكسكاس ولا طبسي ديريكتومون. دونك هكذا واقفين يقطروا بيان. ومن بعد نزيد في لاسيت نزيد كلكو سيرفييت un peu de citron bien sûr باش ما يقرموش الانسان ياكلهم. دوكا راني في لا تروازيام بريك هكذا. وكما قلنا نديرو في لو تور لا فارس ديالنا. فوالا. كاين يحب يزيد لهم الطون، كل واحد واش يحب يدير لهم. ما كاين ما يديروا فيهم ني فيوند هاشي ني بطاطا، يديروهم ديريكتومون طون فروماج اي اف. بليزيور فوا نديرهم الدراري ويحبوهم. Et comme كما قلت لكم كانت عندي ستيك هاشي بزياده شويه، donc j'ai préféré partager le morceau هذاك. La quantité de viande, je vais partager. درت بها deux choses. Ici c'est la troisième brique, donc كيف la même chose, la même méthode. Voilà. نحطها تقلى entre temps نحو la deuxième puisqu'elle تقلات وجدت. ديجا ميم لوف ماشي مليح كيطيب بزاف، يجي ماشي بنين، يجي شايح. دونك انا ولادي يحبوا كيسيلهم هذاك البيض. سي كوم اون سوربريز. داخل لي بريك تاعنا راهم واجدين. وكما قلنا on doit toujours les accompagner des tranches de citron باسكو يقهموا شويه. وشنو يفو لي refroidir un petit peu. واحد اللي عنده الحريق ولا ما لازمش ياكلهم سخونين. هذه انا بالكم بها. فوالا.